السلام عليكم، كي راكم العميرات؟ ان شاء الله يا ربي كاع تكونوا بخير، وان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. كي راكم الشيرات؟ راكم غاية الصحة بخير لاباس. نقول لكم الشيرات ما تنسوش j'aime، ما تنسوش تعليق يكون شباب، ونقول لكم مرحبا بكم في القناة روتينات ام احمد الوهرانيه. الا حطيت هذا الفيديو في ام عبد الرزاق نقول لكم مرحبا بكم في روتينات ام احمد الوهرانيه، ولا حطيته في روتينات ام احمد نقول لكم مرحبا بكم في قناة ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه. المهم الشيرات راهي دروك 23، هذا وين كملت صوالحي وكاع، قلت غادي نضرب لها غير تسيقه خفيفة. البارح قصت كاع الماء هنايا وكاع نقيت شوالا عاودت التراب، وراكم عارفين غدوه الجمعة ان شاء الله الا كتب ربي غادي ندير معكم في هذا الفيديو بالنهار تاع الخميس. راكم عارفين الشيرات زعما الله غالب، الصباح نصبحوا على الطعام راكم عارفين، ولا بركوكس ولا ما نتلاهوش التسياق مع عليكم عارفين انا غير وحدي ما كاش شكون اللي يعاونني. البارح ضليت نغسل، قلت نضرب لها التسياقه ثاني نفوت اليوم كاع. هنايا البارح ضليت نغسل، شوفوا الشيرات راه عندي القش السلوكه راهم معمرين، راكم تشوفوا عندكم الحوش راه معمر، السلوكه في ثلاثة راهم معمرين الحمد لله. وهنا راكم تشوفوا راني دايرة الدواء تاع النمل اللي عطيتكم الوصفة تاعه. عندكم هنايا داير لي الدواء هو الزوج، عندكم قاص لي على الغرس، شفتوا نخاف لا يموت لي هذا اللي يطلق داك الورد احمر. يا الله لا اله الا انت وحدك لا شريك لك، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. المهم العميرات اليوم درت الخبز راكم تشوفوا، غادي ندير المطلوع راني عجناته ومخليته يخمر، غادي كل ما يهود نعاود كيما نقولوا هكا نعاود نهوده كل ما يخمر، عفوا صاير راني فاشلة كنت في الدوش، هذا وين خرجت من الدوش دوشت، ونعاود نخليه يخمر حتى اللي نطيبه ونديره في الكوشة. غادي ندير نصها في الكوشة ونصها مطلوع الا كتب ربي الشيرات. المهم شريت حاجة في داري، تعرفوني نبغي نوريكم كل حاجة نبغي نشاركها معاكم. شريت حاجة في داري بغيت نصورها معاكم، كون ما شريتهاش الشيرات كما قال لك كون هبلت، نهضر عليها الشهر وانا نتبع في الزوج، الشهر وانا يديتها موراه بالتنقريش بالهضره، ندير روحي مشنفه ندير روحي زعفانه، حتى جابها لي دارها لي مفاجاة فرحت بها الشيرات. وراكم عارفين العميرات انايا حاجة لا بغا بسيطة وكما قال لك تعمر لي عيني ونقنع بها الحمد لله اللي ربي عاطيني القناعة والبساطه الحمد لله يا ربي. راني باغية نشاركها مع خواتاتي، وعلى بالي اي وحده اللي ما عندهاش في الدار تتمنى باش ديرها، وكانت عندي déjà قبل وضاعت لي ما صبرتش عليها، même عندي الاخرى وحده اخرى هكا نخلوها باش نوريها لكم. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله، الله يزيد خير على خير. راكم تشوفوا الشيرات كون ما شريتهاش لو كان سكت غير سكتو زعما حدي هذاك ما نقرشت حدي ما زعفت حدي حتى جبتها الحمد لله يا ربي. راني قالعتها الشيرات من الكرطون تاعها، غادي نوريها لكم دروك تشوفوها. راني دايرتها في ال potager، وعطوني الشيرات قولوا لي رايكم، لا نخليها هنايا ولا هايا. لا ما شاء الله déjà طيبت فيها البسكوي سيته فيها، وهنايا من طفيتها قعدت حامية درت الخبز كان عندي اللي كنت باين يبسه باش نطحنه. شوفوا ما شاء الله الشيرات، قولوا لي نخليها هنا ولا نرجعها هنايا نعلقها كيما كنت الاولى ما معلقتها، شفتوا الاولى اللي كانت عندي وضاعت لي، نخليها كيما نعلقها كيما الاولى ولا نخليها هكا. انا كي درتها هكا جاتني شغل جاتني ما نكذبش عليكم الشيرات شغل دارت لي البلاص، فهمتوا؟ ما شاء الله الله يبارك، عقوبه لحاجة واحدة اخرى يا رب العالمين، امين يا رب العالمين الحمد لله يا ربي. هذيك الاولى ضاعت لي الشيرات الكوشة الاولى، قلت له normalement هذيك مسكينه 16 عام فوتتها معايا، normalement ندفنها ماشي نقيسها قلت لهم كل يوم نغدا نزورها، خاطر شعلاه فوتت معايا كيما قال لك الحلوة وفوتت معايا المرة، ومسكينه سوفرت معايا، فكيما قال لك تجرجرت معايا ديك الكوشة الاولى. وهذه قال هذه الزاوجه الله يبارك، اما الشيرات زعما عندي تاع الزنك وما جاتنيش كيما الطياب تاع هذه الاخرى، فيها التعب تشعليها ومنا و des fois نديرها في الحوش طفيها لي الريح. بصح هذه الله يبارك ما شاء الله. قولوا لي الشيرات عطوني رايكم، نخليها هنا كيما هكا، شوفوا راهي ديت لي البلاصة déjà وخرت شحال من حاجة على خاطرها، ولا نعلقها هنا. انا دروك الزوج كان قبل ما داير لي هادو هنايا، كي قلت له زعما زيد هودها لي، قال لي لا، قال لي غادي نولي الواحد كيفوت زعما توشيه تضربه في الراس توشيه. وكي شغل كي بلاصيتها جاتني عالية ما عجبتنيش، بصح هكا كي شغل قعدت قدامي الشيرات راكم تشوفوا ما شاء الله. وحاجه اللي عجبتني فيها ال plat، كتلني ال plat تاعها الاولى باقي لي plat تاعها مدور وعندي carré، وزدت هذه كنت باغية من هذا اللي يجي متوسط يجي كي المستطيل، الاولى تاعها carré كنت باغية من هذا البلاويت. عمال يقولوا لي الشيرات نخليها هنا ولا نديرها هنا، نديرها في ذا البلاصة. شوفوا هنا داني دايرة ال micro-ondes راكم تشوفوا فيه، قلت نحطها هنايا، قال لي دبري راسك، قال لي حطيها هنا ولا ديريها لهي التهشيرات كما راكم تشوفوا. شفتوها هذيك بلاصتها، قولوا لي جات تما شابه ولا جات هنا ولا تجي هنايا شابه. انا درتها تما وتعرفوني كما قال لك يبدل كما قال لك كما يصوتني الريح الروح مجنونة. دوك الايامات ثاني نعاود نردها هنايا ونصورها لكم وقولوا لي عطوني الخبر الا كنخليها هنا ولا نعاود نبدلها ولا نعلقها في الحيط كي نديرها. راكم عارفين نبغي رايكم الشيرات، عقوبه كل وحده راهي متمنيتها وان شاء الله عقوبه لحاجة واحدة اخرى وما شاء الله الله يبارك. جاوبوني في التعاليق الشيرات وين نديرها، لا نخليها تما ولا نخليها هنا. لا اله الا الله محمد حبيب الله. شوفوا الشيرات غادي نضرب لها بتسيقه حاجة خفيفة، وكي نسيق ونكمل نغدا ندخل هذاك القش. دوشتني صباحي تاع الدوش كيما دوشت راهم محطوطين، نغدا نرفدهم. والكسوة هذه كاع ندخلها صاي نشفت، ونرش هذا الحوش راه مسيق، سيقته البارح كاع فرحت فيه الماء كنت نغسل. ايا ونعاود نولي مع خواتاتي. شوفوا الشيرات قبل ما نغدا للتسياق غادي نفرغ هذه الفرينة تاع 10 كيلو، غادي نفرغها في هذا البيدو. انا هاد ميراه الحمى راني نشري غير تاع 10 كيلو، وفي المشطه في البرد نشري تاع 25 كيلو. déjà داك النهار وريت لكم 25 كيلو كيما شريتها قصتها كيما دارت، شريتها كان في الصيف شيرات وقيتها مدوده، même من الحانوت جايبينها لي مدوده، ما عيت نغربل فيها شيرات والله غالب ما فيها داك الدود تاع داك الرقيق. ايا وليت نشري غير تاع 10 كيلو. انا دائما قلت لكم نشري اميراتي. شوفوا هنايا فرغتها، دائما انا ندير فيها هذا الصفايه نخليها هنايا، دايرتها غير الفرينة ودايره هاد الغرفيه باش نعبر بيها كي نعجن الخبز ولا نرفد بيها. ودروك الشيرات نغدا للتسياقه تاعي. دعوه راها مقيه الشيرات، غادي غير نفوت وصاي غير حاجة خفيفة وصاي. المهم العميرات كما راكم تشوفوا رانا غير نخدموه نعاودوه الحمد لله يا ربي. مكاش كيما الشيرات هكا من ندير معكم روتينات، لخاطر علاه روتينات يعطوا ديك الطاقة الايجابية. انا الشيرات قبل ما نحل القناة كاع النهار الاول والله ما كنت كاع دايرة في راسي باش نحل القناة، كاع ملي كنت في السكنة الاولى. اما لي الاخوات كنت هكا كي نتفرج هكا روتين ولا تامنوا نكون مريضه عيانه فشلانه كارهه مديغوتيه، كي نشوف هكا روتين ولا تامنوا كنت نتبع واحدة القناة. شوفوا ما شاء الله تامنوا نوض نجري لصوالحي، نقي داري، نغسل المواعين، زعما هكا نسيق نقي ندير كل شيء، نحس بديك الطاقة الايجابية كي شغل هكا تبغي تقضي تبغي تعطيك ديك الارادة. سمحتوني. المهم كاين واحد الاخت، شحال من اخت ماشي نقول لكم وحده، شحال من اخت دخلت عندي قالت لي ام احمد، قالت لي زعما كاينه، وكان même يدخلوا عندي ثاني في القناة الاولى في ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه. قالوا لي زعما كاينه ام عبد الرزاق زعما شحال وحده تقول لي راني باغية نسمن، وكي درت ال live شيرات بزاف اللي دخلوا عندي قالوا لي ام عبد الرزاق قولي لنا زعما كاينه نديرو زعما باش شي حاجة اللي تسمن. انا ما نكذبش عليكم الشيرات، انا بعد العكس تاعكم، انا باغية ننقص، ما نقدرش نكذب، انا باغية ننقص. والكارثه الشيرات اللي فيا الحاجة اللي ناكلها تزيد فيا، حاجة اللي ناكلها تزيد تسمني، و même شيرات كي نزعف هكا ولا التخمام يسمني. انا ال problème تاعي كي نخمم ولا نزعف كون غير حاجة تاع والو صاي شيرات نسمن، وحاجه تاع والو تقلقني، شكون نتقلق نخمم عليها، فهمتوني. الانسان زعما كيما يقول لك، شوفوا السمونيه الشيرات تجيب لنا غير العين، والله العظيم غير تحطمك باطل، تجيب لك الامراض، تضرك في صحتك، صوالح بزاف تشوفيهم منها ما تعيشيش à l'aise والله العظيم. شوفوا الشيرات، انا دروك اليوم غادي نهضر على المحتوى تاعنا، غادي يكون على اللي هي باغية تسمن. سمعتوني، وعدتكم باللي نعطيكم هذه الوصفة. شوفوا الشيرات، انايا واحد الوقت كنت نشرب la pilule، وصلت رحت عند الطبيبة قعدت لي نشربها تسمني، يقولوا لي هذه تنقص، نشربها والو تزيد فيا في الشهر، نلقى روحي زدت، ما تامنوش عقلكم. نوضها عند الطبيبة، رحت عند الطبيبة قلت لها عطيني زعما la pilule اللي ما تسمنش، كيما نقولوا حنا cachet تاع التربية. اما لي الشيرات، كي رحت عندها عطاتني cachet تاني كذلك غير هي. اما لي الاخوات، شوفوا كاين وحده كنت نشربها الشيرات ما تامنوش كي تردكم. انا سمحوا لي الاخوات، حطيت التليفون حسبت روحي حبست وما نسيت، ما قلعتش ما نقصتش منه. اما لي الاخوات، عندي كانت جارتنا ناقصه درجه ما تصور، شوفوا ما تصوروهاش، كي تشوفوها تخلعوا من كثريت لي ناقصه. اما لي قعدنا نهضروا هضره جبد هضره، قلت لها زعما كينا زعما، قلت لها زعما، قالت لي زعما نقصت عندك وكي وليت، قلت لها زعما غادي نعطيك واحد la pilule شربيها وردي لي خبر. تامنوا شي عطيتها لها، عاودنا تلاقينا 5 شهور ولا 4، ما تامنوش قد حقيتها، خلعت، قالت لي راني نشرب هذيك la pilule اللي عطيتيها لي. سمعتوني العميرات، انا شوفوا الشيرات، انا غادي نعطيكم la pilule شربوها Mercilon، شربوا Mercilon، Mercilon تسمن الشيرات، ما تامنيش قداه تردك. اللي راني نهضر على اللي راهي باغية تسمن، même ما تقلقش، même ما شنو هي la pilule كاع تقلقنا، كاع تدينا les nerfs كيما قال لك، لا فيك les nerfs، كنتي كي يجوك les nerfs تولي فيك زوج تاع نسا، هي تردك فيك 10 ولا 20، فهمتيني اختي؟ اما لي قلت لك هذه Mercilon شيرات تسمنكم، هذه ما تامنوش كي تردكم. وعطيتها شحال من اخت هكا زعما اللي نعرفهم هكا ولا اقرب الناس ليا، اما لي شيرات والله الا سمنوا وما تامنوش كي كانوا. و même شوفوا كلوا les pâtes، راه تاني جاي وقت المشتا les pâtes، رقا تاع الصباح شيرات يسمن، المقيل كارثة ماشي لي يسمن كثر كاع. كلوا الخبز، هادو اللي باغي يسمنوا، كلوا الحلويات زعما par exemple هكا تقهوي بالكاطو، تقهوي بالحلوى، فهمتوني الشيرات، زعما تقهوي بالحاجة تاع حلوة. كولي دي خدمي المطلوع، خدمي الخبز تاع الكوشة، كولي هاد المعجنات، كولي كي تكوني مش كي تكوني زعما كولي، ما تخليش روحك تجوعي، فهمتوني الشيرات. كي تفطري فطري غاية، الصباح كي تنوضي تقهوي غاية، هكا تمشي. كاين اللي تقول لك لا انا من القهوة ما نزيدش حتى الفطور، من الفطور ما نزيدش حتى القهوة تاع العشية، ونعاود حتى للعشاء. وكاين اللي لا تاكل بلا وقت، تتمشى وتاكل، تفطر تتقهوى، تعاود تاكل قيس 10، هذيك الماكلة تاع 10 توكل. وهذيك تاع ملي تكوني طيبي وتقعدي تنقبي كيما نقولوا حنايا، تنقبي راكي طيبي وتاكلي، راكي تتمشي وتاكلي، هذيك الكارثة الكبيرة، هذيك تاني تزيد في الميزان، فهمتوني الشيرات؟ هذه اللي نعرفها. راني نقول لكم اللي باغية تسمن، راني نهضر على اللي باغية تسمن، خاطر بزاف دخلوا عندي اخوات قالوا لي ام عبد الرزاق رانا باين نسمنوا، وقلتوا لي قولي لنا زعما على الوصفة اللي قلتيها لنا، الحاجة اللي ناكلوها تسمن. قلت لكم الشيرات Mercilon، شربوا Mercilon، la pilule Mercilon هي اللي تسمن الاخوات. انا جربتها في روحي، ماشي نقول لكم قالوها لي، وجربتها في ناس بزاف، شحال من اخت كانت رقيقه قلت لكم وزادت في الميزان. راكم تشوفوا هنا الشيرات، قال لك هذا وصلنا التلفال. هنا كون نقول لكم الشيرات هذه مطلوعه، تامنوا قرصتها هكا، درتها خمرت وكاع، درتها للزوج كي بغى يجي من الخدمة، قال لي ديري لي كاش حاجة نتقهوى بها، وانا شريت بلا ما يقولوا لي، مولفتهم صايرة فيهم طبيعة وراني حاصله معاهم، يليق ندير حاجة للقهوة. حتى قال لي حمبو كي تشوفي قليها لي في الزيت، قلت راك منيتك المطلوع نقلها في الزيت، قال لي واه قليها لي. شوفوا شيرات ما تامنوش كي جات، كي شغل انتفخت وعاودت تكونفلت وعاودت هودت، وكي حطيتها في الطبسي فرغت عليها العسل ودرت لها الحليب، جات ما شاء الله. ويقول لك محلان قالوا كان يبقى. شوفوا الشيرات، هنايا خملت الصاله تاعي، نقيتها، درت الريحة تاع الدار، هذه ريحه شابه الشيرات، هذه ننصحكم بها، شروها ما شاء الله، تقعد تعرفوا كاع ما تروحش من الدار. وهنا العميرات انا جاب لي الشامية وجاب لي مبسس هذاك تاع برا وجاب لي سبوع القاضي شيرات. هذا ما نبغي نموت على الحلاوة هذه ماكلتي الاخوات، وداك الشامية ما نهضرش عليها. شوفوا ما شاء الله جابها الشابة. وراني عطيتكم تاني وصفه الشامية الشيرات شحال من خطره في القناة في ام عبد الرزاق، وصفات وهرانيه. العميرات ما تنسوش j'aime الشيرات، كثروا التعاليق برحمة الوالدين، كثروا التعاليق. ونقول لكم مرحبا بكم في قناة ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه. المهم حبيبتي واختي اللي دخلتي هنا ديري اشتراك باش كل فيديو جديد يوصلك من عند روتينات ام احمد الوهرانيه، وبارطاجوا القناة العميرات لحبيباتكم لخواتاتكم. ونقول لكم مرحبا بكم. واللي ما تلقاش قصة تاعها هنايا شيرات تلقاها في قناة ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه. دائما نقول لكم الشيرات كي ما تلقيش قصتك هنا تلقيها في القناة الاولى ام عبد الرزاق، لما لقيتيهاش في ام عبد الرزاق تلقيها هنا في روتينات ام احمد. شوفوا الشيرات هنايا رحت رشيت كاع داك الحوج، قلت لكم كان مقي سيقت كيما نقولوا زعما البارح. شوفوا رشيته ما شاء الله زاد زين الله يبارك، شغل ولا خضر راهي خضار. شحال من اخت راسلتني قالت لي ام عبد الرزاق الغرس كيفاش تحتني به الشيرات، راني دايرت لكم فيديو في القناة الاولى في ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه. ولا كان تاني كان عندي الوقت نعاود نصور مع خواتاتي وندير لكم فيديو. والله ما شاء الله الشيرات يعطيكم نظره شابه. جمعي اختي في حوشك وديري فنجان قهوة، عندك الدنيا وما فيها la vérité. هنا العميرات درت الدورمه كيما واحد الاخت قالت لي ام عبد الرزاق، رسلت لي في الواتساب مسكينه كاع فيديو، قالت لي يا ام عبد الرزاق كنت كارهه حوشي، قالت لي كي شفت حوشك قالت لي ديت ال courage من عندك، قالت لي والله راني مدمنه عليك، قالت لي راني نضل مجمعة في حوشي. وصورت لي في الواتساب مسكينه دارت لي كاع فيديو هكا، دايرة plat تاع القهوة مسقمه حوشها دايرة فيه الغرس، شاريه هذاك ال gazon شيرات فرشاته، تعرفوا انا غيرتني، قلت لها انا غيرتيني. المهم الشيرات راكم تشوفوا حشايه عادي بسيط، درت معكم اليوم روتين. كما قال لك ان شاء الله نكونوا استفدنا من هذا الفيديو. انا نبغي الشيرات نموت على الدورمه وندير حبه فنفله فيها ولا زوج نعمرها بالدورمه، ديك الفنفله تعطينا واحد البنه ما شاء الله. المهم الشيرات نقول لكم تبقوا على خير وتهلاو في رواحكم، ان شاء الله نتلاقوا في فيديو جديد باذن الله سبحانه، ولا اله الا الله محمد حبيب الله عليه افضل الصلاة والسلام.